لك. ابشر. عندك trois questions، واسمك؟ خالي، ابشر. Meilleur joueur في العالم شكون هو؟ ميسي خالي. صح. افضل بلاد meuble في العالم؟ قليعة خالي. صح. شكون هو افضل واحد في القليعه وفي العالم وفي الجزائر؟ الثقة قليعة خالي. رجلي البهجه. ابشر خالي. وليد اختي، هنا كاين كلش. لا تقول لي خالي. راني نقول لك برك. اكثر لي باش نقول يما باش تتزوج. بلع، واسمك؟ خالي ياه يشر ياه، دخلني خالي. ابشر. هذا المحل يفتح كامل النهار وجميع ايام الاسبوع، ودائما نوفر لكم السلع الجديدة مع ضمان سنوات، ونأكد لكم بلي هذه السلعة راح تكون اصلية، ومع فريق تقني كامل يوفر الصوت والصورة باحسن جوده و répondre على الرسائل تاعكم والاتصالات في اسرع وقت. والحاجة المهمة انه la livraison، ال montage راح تكون متوفرة لجميع الولايات. خالي ما تزوج. علاه تحوس؟ واسمك؟ هنا قال لك مولاها يعاون، يتزوج يعاونو. شكون مولاها؟ واسمك؟ ما يبانش، واسمك؟ تقوليش واسمك، واسمك؟ خالي، واسمك؟ شابه وليد اختي، suivant، allez. كما قريتو في le titre، مع ضيوفنا الكرام، شكون معايا؟ شكون معنا؟ خوتنا team نورو اللي نحييهم من هذا المنبر مع نيفا. بكم في اثاث الثقة. هذه هي خوتنا، مرحبا بكم. كالعادة اثاث الثقه، نقولوا ال meuble، راكم تعرفوا خوتنا دائما شو نجي. الورد، شو الورد. تا. شو الورد وشباب، شو ال fauteuil، شو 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 ال tapis. او مليحة مليحة، عبدو صغير صغير، واثاث الثقة محرحركم. راك هنا؟ واسمك؟ اني هنا ايه، توما جيتو بلا ما تحلبوني، توما عقلية zéro. بصح ما كاينش zéro، اثاث الثقة رقم واحد، القلاعة الشيخ في العالم، لان اثاث الثقة. طلع ال rideau ادمو ادي خالك.